مساء النور شباب، ان شاء الله تكونوا كاع بخير ومرحبا بكم في فيديو جديد في القناة تاعكم Top Design Motors. اليوم اول فيديو concernant ال R4 هذه، غادي نحكي لكم l'histoire تاعها، غادي نوريكم l'état actuel تاعها قبل ما نديرو les modifications ونهضروا عليها ب les détails، وغادي نوريكم l'état تاعها الحالية باش هكا تعقلوا عليها كي راهي، وغادي تعيشوا معنا اللحظات واحدة بوحده، étape par étape. غادي à chaque fois ندير لكم فيديو، à chaque fois ندير لكم حلقة جديدة ب les modifications تاع R4. نتمنى تستنفعوا معنا. كاين بزاف واحد حاب يعاود السيارة كيما هكا باش يعرف شحال السوام، شحال غادي يتكلف ال restauration تاع السيارة من هذا النوع، والوقت اللي تديه، والبلايص اللي تنجموا تروحوا هكا باش نستنفعوا كاع و même temps تعيشوا معنا اللحظه، parce que انا pour moi هذه c'est la passion تاعي. وهي c'est vrai ماشي سهلة باش تعاود السيارة à zéro، تتطلب بزاف وقت، تتطلب بزاف énergie، بصح هذا هو الحب تاعنا، العشق تاعنا للسيارات نبارطاجوه مع خاوتنا. قبل هذا الشيء، اللي ماراش abonné شبيبة في la chaîne، abonner باش ما يراطيش الحلقات اللي جايين، و même temps les présentations، parce que انا la page تاعي، la chaîne YouTube تاعي هي la chaîne تاع présentation تاع السيارات. كي تجي سيارة جديدة ولا سيارة معدله ولا سيارة كيما نقولوا spéciale، حطها لكم في la chaîne تاعنا هذه. donc abonnez باش ما تطلعش les vidéos الجايين، ديرنا j'aime هكا باش تدعمنا وتنشطنا باش نزيدكم مزيد من الفيديوهات، وخليكم على les images تشوفوا à peu près السيارة ونولوا و la présentation en détail تاع هاد ال quatrième. ما تهلاوش. Cold-hearted, but I'm just getting started. Put my eyes on the target. No. You're the better one, you can't go. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Donc الشجرة هذه هي ال R4 اللي غادي نبدو فيها les modifications تاعنا، plutôt la restauration. غادي نسي نعطيكم نظره اجمالية على السيارة باش تعرفوا l'état الحالية اللي فيها قبل ما نبدو les modifications، ونسي نقول لكم في هذا الفيديو واش غادي نديرو فيها كاع و les étapes اللي غادي نفوت عليهم. كما راكم تشوفوا السيارة راهي في état كارثي، c'est normal. السيارة l'année تاعها 87، هذه قدي في l'âge، عندي نفس العمر تاع هاد ال R4 هذه. Donc voilà، غادي نسيو نعاودو نرجعوا لها la jeunesse تاعها ونعاودو restaurer à zéro، parce que هاد السيارات vraiment تستاهل، parce que تاع انسان زوالي الى درجه ما تنجموش imaginer. انسان طيب، كي تشوف انسان تعرف في وجهه تعرف الانسان طيب، في عينيه تعرف الانسان يستاهل. غادي نسيو نرجعوها à zéro، نعاودوها à zéro، نعاودو ريستوروها ونفرحوا هذا الانسان ونفرحوا وليداته، parce que قبل هذا الشيء كاين شحال من واحد يقول لي احسن l'état تاعها راه مهيونه، على هذوك الدراهم اللي تخسروهم عليها ما تشروش سيارة كاع واحدة اخرى تكون في état شابه. غادي نواجبكم كما نقول لك بابسط الامور. هذه السيارة عندها قيمة معنوية كبيرة. الولادة كي قال لهم باللي غادي نسيد à chaque fois نقول لهم نبيعوا السيارة ولا يقعدوا يبكوا متعلقين بها. وجميع واحد ويعقل باللي mais كنا صغار كانت عندنا سيارات قدم كيما هكا، وتلقى روحك متعلق بهذه السياره، ماشي affaire تاع R4 ولا سيارة ولا بورش ولا اي حاجة ولا المهم سيارة mais تكون متعلق فيها، تكون صغير عندك حب لهذيك السيارة وعندك histoire معها، عندك كبرت فيها. donc حنايا غادي نسيو ريستوروها هاد السيارة بالذات بهذا ال matricule بهذا الشاسي تاعها، غادي تقعد نفس السيارة نفس الروح، ونرجعوا لها la jeunesse تاعها هكا باش الاطفال تاعهم مين يشوفوها يفرحوا بها ويحسوا بلي هذيك هي السيارة تاعهم بالذات اللي تريستورات ولات جديدة وماشي شرينا لهم سيارة جديدة. donc هاد الشبيبة كما قلت لكم اللي شافوا ولا متابعوني في انستغرام كاع يعرفوا باللي غادي كاع الناس تعاونوا فيها، صحاب الحرف surtout tôliers، les mécaniciens، les suspensions، الحق كاع وقفوا معنا ولبوا نداء تاعنا. donc غادي نبداو étape étape، كل واحد غادي يعاون بالشيء اللي نجم عليه ونعاودوا نرجعوا له جديدة باذن الله. donc غادي en même temps نهضر en même temps نوريكم l'état تاعها من الداخل، من برا، اي حاجة هكا باش تعقلوا فيها السيارة كاع كيف راهي. donc كيما قلت لكم غادي الناس تعاون. غادي déjà l'étape الاولى ندوها عند ال tôlier. نقلعو كاع la coque تاعها. كيما تعرفوا la coque تاع R4 تقلع complètement، يبقى غير الشاسي تاعها. نخدمو الشاسي تاعها parce que هو le plus important. نحو له كاع الرشاوه اللي فيه، نعاود نريستوروه من جديد يكون، parce que كي طلعت نجم ماشي غير l'esthétique، ماشي غير تخدم سيارة تكون شابه برك، يليق نعاودوها على الصح. ومازال هنا نقولوا كما يقول خاوتنا les Algérois الدوزان تاعها هنايا غادي نخووها complètement، نقلعو كاع la coque تاعها، غادي نسيو نجيبو لها coque جديده، والشاسي تاعها غادي نعاودوها zéro، نصابلوه هكا باش نقلعو كاع الرشاوه اللي فيه، ولا نلقاو فيه كما نقول لك رشاوه في بلايص ولا نعاودو لها les planchers تاعها. هكا ملي يكون الشاسي معاود كما نقولوا على يد الشرع، يكون معاود مليح، le reste يجي ساهل. نبدو نطلعوا له une coque جديده، les portes ان شاء الله جدد، la suspension مهمة بزاف، في هذا suspension جديده. اما المحرك تاعها شبيبه، السيارة راهي marche على كل حال تتمشى، بصح غادي نديرو لها révision complète. كاين واحد كنا ثاني قال لي يجيب لي محرك كيما راه، غادي نقلعوه ندوه عند حبيبنا un mécano يعرف الموتور تاع R4 بزاف، داير خدمه، يدير له révision complète ونعاودوا له اي حاجة تتعاود، parce que بغينا نخدموا له حاجة باذن الله هي جديده، ماشي حاجة اللي تعطيها en panne ولا. donc اي حاجة تتعاود غادي نعاودوها نخدموها. و l'esthétique من برا هذاك الشيء، هذيك la partie اللي نحبها انا بزاف، parce que نحب l'esthétique بحكم ان انا نخدم فيه وعندي هكا شغل حب كبير l'esthétique تاع السياره. donc سي نديرو له حاجة شابه، bien sûr نبغوا شباب، des jantes شابين، سي نطلعوا له R4 كي تشوفها تفرح. donc voilà، هذه l'état تاع ال R4 من برا والموتور تاعها و l'intérieur و la pièce تاعها normalement كاينه، parce que كاين سيارات كيما 205 اللي كنا نعاودوها. جا السيد هذا ثبتها لي contact، يعني كنا نخدموا في 205 تاعنا، جميع تعقلوا لي ربي ما كتبش ونحرقت وربي ما كتبهاش على كل حال. donc contactاني قال لي، حكى لي l'histoire تاعه، وعدته باش تخدم له السيارة تاعه، mais كنا نخدموا في 205. قلت له من نكملوا 205 ان شاء الله نجيبوها ونعاودوها. المهم 205 شدتنا واحد العامين ونص. Bon، خاطر هذيك 205 كان فيها des modifications كبار بزاف، درنا لها swap، درنا لها des modifications في la suspension، في الموتور. المهم شدتنا وقت كبير وصبر معنا السيد واحد العامين مسكين ولا هو يقارع، و 205 ما كتبش المكتوب وانحرقت. وهكا كاع هكا، وقلت له خويا نجيبوها باذن الله ونعاودوها. وطلعنا RG، ركبناها في السيارة هذه مولاها من الجزائر وجبناها هنا عندنا، نعاودوها ان شاء الله ونبعثوها له. Donc حبيت ن partager معكم l'état actuel تاع هذه السيارة باش تعقلوا عليها. وتاني تشوفوا هنا les points faibles تاع السياره، هنا تشوفوا بلي راه مسوديه هنا وهنا وهاد البلايص importantes في l'auto. ثاني كانت تشوف الرشاوه في les rangements، المهم تشوف الرشاوه كاع وين كاينه السياره. Bon، هي فيها l'intérieur كما نقولوا شاسي يبان مليح، هذا هو le plus important. اما الشيء الاخر كاع la coque هذه كاع راكم تشوف فيها complète تتبدل كاع، تتباع كيما راهي جديده. وكاين بزاف ثاني شفت les pages هنا يعطيهم الصحه، كيما Renault 4 Algérie، Renault 4 تاع بالعباس، وكاع contactاوني، عندهم بزاف تاع la pièce تاعها. هما اصلا c'est des passionnés تاع les R4 وعندهم مين يجيبوا la pièce، donc عاونونا بزاف. وغادي جميع واحد فيهم يشارك معنا، كل واحد يشارك بالشيء اللي نجم عليه، ونوقفوها ان شاء الله ونرجعوها للطرقات وتكون السيارة parmi les plus belles R4 هنا في الجزائر باذن الله. واش نجمو نزيدو نقولوا على جال هاد السياره؟ Normalement هضرنا عليها كاع. وماذا بيا نتوما ثاني تشاركوا معنا هاد l'aventure، parce que تسميها aventure هذه، ن partagerها مع خاوتي. À chaque fois ندير لكم حلقة جديده، chaque étape نديروا لها حلقه، au même temps راكم تمتوا معنا، au même temps تستنفعوا معنا، باش جميع واحد حاب يعاود سيارة كيما هكا ولا يعرف وين يروح، يعرف شحال تكلف، يعرف est-ce que la pièce disponible ولا لا، باش يستفاد في السيارة تاعه اللي حاب يعاود هذا النوع من السيارات. Sinon ثاني حاجة la plus importante فيها هي la suspension تاعها، que ce soit avant، arrière. راكم ت remarquو بلي السيارة عاوج على كل حال، مالي على جهة que ce soit منا ولا في l'avant. هادشي غادي ن vérifiوه كاع، l'étape اللي غادي نديروها في الحلقة الجاية ان شاء الله. غادي تشوفوا بلي غادي نقلعوا كاع la coque complète، تقعد غير الشاسي، ونخلوا la suspension راكبه لداخل باش نشوفوا. كما تشوفوا السيارة مايلة على la droite، باش نشوفوا واش خاصها في la suspension. Bien sûr نعاودوا لها كل شيء جديد باذن الرحمن. هذه هي. وانتم خلونا التعليقات تاعكم في les commentaires، الاراء تاعكم في هذه ال R4، واش. جميع واحد حاب يعطينا رايه ولا يعطينا conseil ولا يعطينا واش حاب يشوف نديرو في هاد ال R4، يقول لنا في التعليقات هكا باش كاع نبارطاجيو في رحبه ونتمتعوا كاع في رحبه. ماذا بيا يكون هذا ال projet هذا تاعنا كاع، جميع يشاركوا فيه، جميع نتمتعوا معاه، باش هكا كي يوجد résultat تحسوا برواحكم باللي بارتيسيبيتو معنا في هاد السياره. Bien sûr les sièges كاع كلشي غادي ينقلع. هادو كي نلحقوا لهذاك l'étape سهل الحال. غير الحاجة الاولى la plus importante، السيد كان يقول لي بلي دخل له الماء من كل جوايه كيتصب النو. Donc voilà، الا كنا نخدموا له châssis شباب، نقلعوا كاع الشهوة اللي كاينه، نعاودوا له l'électricité جديده. هذوك هما الصوالح المهمين. بعد كي ندخلوا في ستيكاج في الطوله كاع هذاك الشيء ساهل ونريقلوه ان شاء الله. Donc voilà، التوقعات تاعكم في les commentaires شبيبه، كي غتلحق توجد السياره، واش من couleur راكم تتوقعوا نديروا لها مع l'intérieur؟ Est-ce que تحبوا نعاودوها à l'identique، l'état تاعها original، ولا تحبوا نديروا فيها تعديلات؟ ولا خلونا نتوما نشوفوا الاراء تاعكم ثاني. انا نفرح من نشوف الاراء تاعكم ونبغي نبارطاجي معكم هذا الشيء. Donc خلونا الاراء تاعكم في les commentaires، ونقول لكم نتلاقوا في الحلقة الزوجة ان شاء الله. الحلقة الزوجة غادي نديروا فيها démontage complet عند الطولي خونا لومي باذن الله. نقلعوا كاع la coque تاعها، les portes كاع، نخلو غير شاسي وندوه عند مول suspension. هذيك تشوفوا في الحلقة الزوجة ان شاء الله. هنا شباب كنا لحقنا la fin تاع الحلقة الاولى تاع la série تاع R4 هذه. كما قلت لكم، ما تبخلوناش بارائكم في les commentaires، ديروا لنا j'aime باش la vidéo تطلع وتلحق المزيد من المحبين السيارات، و surtout اللي ماراش abonné تابوني في la chaîne هكا باش ما تراطوش الفيديوهات اللي راهم جايين ان شاء الله. منا الفيديو الجاي نقول لكم تهلاو في روحكم بزاف بزاف، ونتلاقوا في فيديو جديد في القناة تاعكم Top DZ Motors. السلام عليكم.